بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بالقراء الكرام مع رواية جديدة للكاتب خالد حسيني بعنوان عداء الطائرة الورقية، من ترجمة منار فياض. رواية جميلة كالطبيعة، لها أكثر من طعم، استطاعت أن تحجز لها مكانا بين الروايات العالمية، وأن تلفت انتباه النقاد واهتمامهم أيضا. تحدثت عنها الجرائد والمجلات الأمريكية، كما تحدث عنها الأدباء والنقاد. عبارة جميلة بهذا الصدد قالتها الكاتبة التشيلية إيزابيل ألينتي عن هذه الرواية: كل المواضيع في الحياة هي تركيبة هذه الرواية الاستثنائية: الحب، الشرف، الذنب، الخوف، التوبة. هذه الرواية من القوة لحد أنه لوقت طويل سيبدو كل ما قرأته سطحيا. انتهى كلام إيزابيل ألينتي. الرواية تصف الحياة في أفغانستان قبل الحرب، تصفها من خلال حياة طفلين عاشا طفولتهما سويا، اشتركا لعبهما وألعابهما دون أن يبتعد أي منهما عن مكانه أو عن مكانته في المجتمع. ظل ابن السيد سيدا، أمير، وابن الخادم خادما، حسان. ابن السيد يريد كل شيء لنفسه، يثبت ذاته من خلال ولاء الآخرين، يطلب براهين متتالية عن هذا الولاء، يبني خططه الطفولية المزعجة أحيانا ليطالب الجانب الآخر بتنفيذها. وابن الخادم حسان الذي يمثل الصدق في أعمق صوره، والإخلاص في أبهى معانيه، والإيثار ذو الطعم الطيب الحلو حينا، والممزوج بكثير من الألم والخذلان أحيانا. في هذه الفترة أيضا كانت الحياة لا تخلو من منغصات اخترعها الإنسان ورعاها بعصارة فكره، وسقاها بسوائل أنانيته، ليظل التوتر قائما. هناك فئة خطيئتها انتماؤها العرقي الذي لم تختره، وهناك طائفة جريمتها عقيدتها التي ورثتها عن الآباء والأجداد. ويحاول البعض أن يغطوا نار الأحقاد تلك بطبقة زائفة من النفاق الاجتماعي، ثم تأتي النيران الأشد قسوة، نيران الاستعمار الروسي، ليجرد الأرض من خيراتها ويجرد الإنسان من كرامته. فترى الناس هاربين فارين، تاركين خلفهم كل الماضي، كل الأمن، كل المكتسبات والمقتنيات، كل الاستقرار، هاربين في حافلات مهترئة وصهاريج مظلمة لا تزال روائح المحروقات تضج بداخلها، ليختنق الناس أكثر، ويعز عليهم حتى الحصول على أقل القليل من الهواء. ضمن جموع بائسة غفيرة كان أمير ووالده في رحلة عذاب إلى باكستان ثم إلى أمريكا، حيث نرى نمطا ليس فرديا ولكنه مشترك بين الفارين من ويلات الحرب، ليبدأوا بداية جديدة متواضعة، ناسين أو متناسين كل المجد وكل الأمان الذي اغتصبه المستعمر، ومستعدين العمل المتواصل والتعب المتواصل مقابل العيش بأمان، ومواصلة الاهتمام بأخبار البلد من بعيد،
تحرر البلد من الاحتلال الروسي، لكن هناك دائما أسباب للحرب حتى بين الإخوة داخل البلد. الحرب هنا ليست عبارة عن عناوين كبرى تحتها أخرى صغرى نقرأها في دروس التاريخ، ليست مجرد صور آليات تدمر الأبنية، ولكنها الحرب كيف تحفر مخالبها داخل النفوس البشرية، تاركة ندوبا عميقة يستحيل علاجها، كيف تمحو سعادة الطفولة وتحيل دفئها صقيعا جليديا قاتلا، كيف تشوه رونق المرأة وجمالها حين تحرمها من دفء الرجل وحمايته، سواء كان هذا الرجل أبا أو أخا أو زوجا أو حتى طفلا. كيف وكيف وكيف، كلها صور بائسة تبرز الجانب المظلم في النفس البشرية اللاهتة خلف الأضواء، باحثة عن أنوار الحقيقة وأنوار السلام. يرسم خالد حسيني شبكة رائعة من العلاقات الإنسانية، علاقة الطفل بالطفل، علاقة الطفل بالأب، بحث الطفل عن ذاته، فراغ مهول داخل القلوب الصغيرة لفقدان الأم ومعانيها، تفاصيل رائعة تشد وتر الانتباه ليظل القارئ في حالة توقع مستمر، تفاصيل تحتفظ بجمالها حتى في الحزن والألم، ويظل جمالها فائقا وأنت تنتقل بين السطور والصفحات لتكتشفها بنفسك. انتقل أمير إلى أمريكا ليحكي لنا تفاصيل الهجرة وملابساتها، وظل حسان في بلده أفغانستان ليكون شاهدا على نيران الأحقاد. ما هي الأسرار التي ظلت مختبئة في سني الطفولة الرائعة؟ ما هو المصير الذي ينتهي إليه كل منهما؟ هل يلتقيان بعد؟ كيف يكون اللقاء؟ وبعد أن انفلت عقد الطفولة وتناثرت ذكرياتها أشلاء، ما الذي يمكن أن يجمع أمير وحسان من جديد؟ اكتشف كل شيء بنفسك لتحقق متعة القراءة الحقيقية وتستخلص العبر، وأرجو لكل القراء أوقاتا ممتعة ورائعة مع هذه الرواية الاستثنائية التي لم أشأ أن أحرق تفاصيلها، فالجمال يكمن في التفاصيل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.